بقلمي وصوتي، استراحة برامجية تقدمها مؤسسة خالد بدوي العربية الدولية للآداب والفنون والثقافة عبر قناتها الرسمية على اليوتيوب، قناة نجوم، يتم خلالها تقديم عمل أدبي بصوت كاتبه. برنامج بقلمي وصوتي، فكرة وإعداد وتنفيذ وإخراج الأستاذة سوزان عبد القادر. أتمنى لكم متابعة طيبة لحلقة اليوم. كانت معكم بسمة غزال. وقررت أكون لك طيف، سحابة في الشتاء والصيف، وضليلة في عز الشمس، ودقة حب تهمس همس على خدك كده بشويش. بحبك موت، معادش سكوت هيمنعني، ولا الأحلام ترجعني أعيش على ذكرى مطموسة وصورة بهتة منقوصة. فقررت أكون لك طيف، معاك في الرايحة والجاية، أدادي هواك بحنية، تغمض عين تلاقيني بغمض جفنها التاني وطبطبها بملاغية. فقررت أكون لك طيف، يا سارق روحي من روحي، يا زارع في خريف روحي، ربيع طارح جناين ورد، يا وش السعد، يا ضليلة عطش عمري، معاك يهرب عذاب عمري، وأتمنى يروح عمري وأنا بين إيديك. قلمي وصوتي، فكرة وإعداد وتنفيذ وإخراج الأستاذة سوزان عبد القادر. في الختام نقدم لكم تحية من فريق هذا العمل المهدى لروح المغفور له بإذن الله خالد بدوي، الذي نفتقده اليوم وهو بين يدي الله، راجين منه الرحمة والمغفرة والصبر والسلوان للجميع بإذنه. كانت معكم بسمة غزال.